الخير والأجر اجتمعنا لكي نحصي أسماء الله الحسنى. على الخير والأجر اجتمعنا لكي نحصي أسماء الله الحسنى. الرحمن الرحيم boleh menanam buah, boleh menanam الآخر tutup mulut, الظاهر tutup mulut. الله الله Siapa yang di sini menanam tomat apa, anak Uhi? Ahwat, menanam tomat apa? Tomat cherry. Jenis tomat yang ukurannya kecil, bentuknya bulat dan rasanya manis, menjaga kesehatan tubuh. Hai teman-teman, hari ini kita akan melakukan gardening. Ayo ikutin Didi. الغفار البصير الخبير الجبار القدير الله الله الوتر القابض النصير الكبير القاهر الشاكر الشكور الغفور الله الله الحق الخالق الخلاق الرزاق الرفيق المليك الجميل الوكيل الله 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 الحافظ العظيم الحكيم الكريم الحليم العالم العليم الله الله وهو الإله الحي الحي القيوم السلام الحاكم المصور الأكرم الله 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 الباسط المتين المبين المؤمن المحسن المنان المهيمن الله الله وهو الحفيظ العلي الغني الحفي القوي الولي الحي الله الله الملك القدوس الجواد العفو الواحد الأحد السيد الصمد الله الله المولى الوارث العزيز المقيت المقدم المؤخر المقتدر المتكبر الله الله المعطي الشافي الرؤوف اللطيف المتعالي السميع المحيط الواسع الله الله على الخير والأجر اجتمعنا لكي نحصي أسماء الله الحسنى. على الخير والأجر اجتمعنا لكي نحصي أسماء الله الحسنى. على الخير والأجر اجتمعنا لكي نحصي أسماء الله الحسنى. على الخير والأجر اجتمعنا لكي نحصي أسماء الله الحسنى. الرحمن الرحيم الأول الآخر الظاهر الباطن الله الله الرب الطيب التواب الوهاب الحاسب الرقيب القريب المجيب الله الله الأعلى البارئ الفتاح السبوح الشهيد الحميد الودود المجيد الله الله البر القادر القهار الغفار البصير الخبير الجبار القدير الله الله الوتر القابض النصير الكبير القاهر الشاكر الشكور الغفور الله الله الحق الخالق الخلاق الرزاق الرفيق المليك الجميل الوكيل الله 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 الحافظ العظيم الحكيم الكريم الحليم العالم العليم الله الله وهو الإله الحي
الحي القيوم السلام الحاكم المصور الأكرم الله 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 الباسط المتين المبين المؤمن المحسن المنان المهيمن الله الله وهو الحفيظ العلي الغني الحفي القوي الولي الحي الله الله الملك القدوس الجواد العفو الواحد الأحد السيد الصمد الله الله المولى الوارث العزيز المقيت المقدم المؤخر المقتدر المتكبر الله الله المعطي الشافي الرؤوف اللطيف المتعالي السميع المحيط الواسع الله الله على الخير والأجر اجتمعنا لكي نحصي أسماء الله الحسنى على الخير والأجر اجتمعنا لكي نحصي أسماء الله الحسنى على الخير والأجر اجتمعنا لكي نحصي أسماء الله الحسنى على الخير والأجر اجتمعنا لكي نحصي أسماء الله الحسنى الرحمن الرحيم الأول الآخر الظاهر الباطن الله الله الرب الطيب